محمد وآل محمد فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسين عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قوة عيني وسموة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك واحية طيبة كأنها واحية جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين عليه السلام نعم الكساء وقال السلام عليك يا جده والسلام عليك يا من اختار الله أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء فقال عليك السلام يا ولدي واشرف أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب عليه السلام وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين عليه السلام فقال يا فاطمة السلام الله عليها إني أشم عندك واحية طيبة كأنها واحية أخي وابن عمي رسول الله فقلت نعم ها هو معك ولديك تحت الكساء فأقبل علي عليه السلام نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله تأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء وقال عليك السلام يا أخي ويا وصيتي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء فقلت السلام عليك يا أبته يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء اللهم محمد وآل محمد قال عليك السلام يا بنتي ويا بزعتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما انقل جميعا تحت الكساء أخذ بي رسول الله بطرف الكساء وأما بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحمتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا هاب لمن هاوبهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن أحدهم وحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم أذهبهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم محمد وآل محمد فقال له عز وجل يا ملائكتي وسكان السماوات إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء خمسة الذين هم تحت الكساء فقال من جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن رسالاتهم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها اللهم صل على محمد وآل محمد فقال جبرائيل يا ربي تأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا فقال الله نعم قد أذنت لك فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله علي الأعلى يقرأك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله فقال رسول الله عليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لي أبي إن الله قد عوى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد فقال علي عليه السلام لي أبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من فضل عند الله فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالات نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزل عليه رحمته وحفت بهم الملائكة واستغفر لهم إلا إذا فرقوا فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وفزا شيعتنا رب الكعبة اللهم
फ़क़ाल अबी रसूलुल्लाह या अली अलैहिस्सलाम वल्लज़ी बअसनी बिलहक़्क़ि नबिय्यन वस्तफ़ानी बिग़ुसालाति नजिया मा ज़ुकिरा ख़बरुना हाज़ा फ़ी महफ़िल मिन महाफ़िल अहलिल अर्ज़ि व फ़ीहि जम्उन मिन शियतिना व मुहिब्बीना व फ़ीहि महमूमुन इल्ला फ़रजल्लाहु हम्महु वला मग़मूमुन इल्ला फ़शल्लाहु गम्महु वला तालिबु हाजतिन इल्ला वक़ज़ल्लाहु हाजतहु। फ़क़ाल अली अलैहिस्सलाम इज़न वल्लाहि फ़ुज़ना व सुइदना वकज़ालिका शियतुना फ़ाज़ू व सुइदू फ़िद्दुनिया वल आख़िरति व बिल काबा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद।